السلام عليكم طلبة والطالبات. بالنسبة لهذا الفيديو ان شاء الله غنديرو لا تيوري دو لا ليزون دو فالونس اللي هي لا تيوري دو بولين. شنو هو لوبجيكتيف ديال هاد لا تيوري دو لا ليزون دو فالونس؟ هي نحدو ليطا دو هيبريداسيون، ليطا دو هيبريداسيون ديال ديك لاطوم سنترال، لاطوم سنترال ديالنا اللي كاينه في ديك الكومبلكس اللي بغينا ندرسو. بحالاش دابا عندك الا كان عندك الكوبالت وعندنا السي ال 4، يعني بينا نحدو دابا ليطا دو هيبريداسيون ديال هاد الميتال ديالنا. كل كومبلكس كيخالف كومبلكس اخر حسب لاطوم سنترال، يعني كيتغير حسب لاطوم سنترال ولا حسب شحال من ليغون داير عليه. وحاجه اخرى، الا كان عندك الدوغري عندك نفس لي كومبلكس ولكن عندهم نفس لي ليغون، عندهم نفس لاطوم سنترال، ولكن كيتغيروا غير في سميتو في الدوغري دو اوكسيداسيون. دوغري دو اوكسيداسيون ديال الميطال يعني غيتغير حتى ليطا دو هيبريداسيون ديالو. بالنسبه ليطا دو هيبريداسيون كنبداو من اول حاجه هي داك الميطال ديالنا كنحدو ليه لا كونفيغوراسيون الكترونيك. انطلاقا من لا كونفيغوراسيون الكترونيك كنحدو ليطا دو هيبريداسيون. اول حاجه غنهضروا عليها الا كان عندك واحد الكومبلكس اوكتايدريك. قلنا غنهضروا على الكومبلكس اوكتايدريك، يعني واحد الكومبلكس عنده واحد لاطوم داير عليه 6 ديال لي ليغون، هذا هو كومبلكس اوكتايدريك، يعني 6 لي ليغون اللي داير على هذا الميطال. كاينين دو تيب ديال ليطا دو هيبريداسيون يمكن يكون عند هذا الميطال اللي هما هادو، عندنا sp3d2 ولا d2sp3. بالنسبه للكونفيغوراسيون الكترونيك، يعني غيكون عندنا دوك لي غاز، غيكون عندنا بالنسبه لهذا التيب غيكون عندنا NS NPX YZ، يعني 1 2 3 4 5 6، يعني 6 ديال لي ليغون، يعني 6 ديال لي غاز خصهم يكونوا خاويين باش دوك لي غاز اللي كيكونوا خاويين دوك لي ليغون يعمروهم. بالنسبه لهنا غتكون عندنا N-1. دونك الا كانت عندي دي في الاكسترن بحال هنا عندي دي في الاكسترن، يعني بالنسبه لا كونفيغوراسيون الكترونيك غتكون عندي ليطا دو هيبريداسيون غتكون عندي ان تي اللي هما هادو ان تي. بالنسبه الا كانت عندي دي في الانترن، كتكون عندي ان موان دي دي. واحد الحاجه اخرى غنقولها لكم اللي هي هذه مهمه، الا كان عندك دي اكسترن كيكون عندك ديامانيتيك اللي كيعطينا واحد لوشون اللي هو فوق. غنهضروا على هذا الشيء من بعد. وهنا كتكون عندنا باغا اللي عندنا لوشون فيبل، اللي هو فيبل. دابا نهضروا كيفاش كيكون هذا الشيء في ليكزام. يعني كيعطيك واحد الكومبلكس بحال هنا FeCl4، يا اما يعطيك لو مومون مغنيتيك، غيعطيك واحد المومون مغنيتيك عنده واحد الفالور ك مانيتون دبور، وانت غتخدم على
غتخدم على جوج، يعني جوج لي بوسيبيليتي. يمكن يكون عندك هذا، يعني هاد ليطا دو هيبريداسيون، ولا يكون عندك هذا. ولكن حسب، يعني الا لقيتي ان هذا كيساوي، يعني لو مومون مغنيتيك ان يساوي يو، يعني هو ليطا دو هيبريداسيون. ولا واحد الحاجه اخرى، يمكن يعطيك تقارن حسب لا سيري سبيكتروشيمي. بالنسبه لهاد لا سيري سبيكتروشيمي خصكم تحفظوهم ضروري. هاد لا سيري تحفظ. ممكن انه يعطيك واحد الكومبلكس فيه سيانو، ويعطيك واحد الكومبلكس فيه ليكلورو. غايقول لك شنو هو الكومبلكس اللي عنده ليطا دو هيبريداسيون. حدد ليا ليطا دو هيبريداسيون. ليطا دو هيبريداسيون قلنا واحد الكومبلكس، سمحوا لي هنا خصو يكون 6 ديال لي بون 6، يعني فيه الكلور وهنا فيه سيانو 6. قال لك دابا حدد ليا كل واحد الكومبلكس، كل واحد اش من ليطا دو هيبريداسيون عنده. المهم كاينين 6 ديال ليغون، 6 ديال ليغون. عندنا الفيغ بحال بحال، الفيغ بحال بحال، ولكن الدوغا دوكسيداسيون حتى هو راه بحال بحال، يعني هنا غتكون عندنا 5 ولكن خصك دابا تقارن انطلاقا من لا سير سبيكتروشيمي. عرفنا ان سيانو هو البلي فور في ديك السير سبيكتروشيمي. عاد كيجي هذا، يعني بما انه هذا فوق على هذا، يعني الا كان قلنا الا كان لوشون فوق، يعني كيكون دي فليكسترن. يعني هذا يكون دي فليكسترن، يعني غيكون اس بي 3 دي 2 غيكون فليكسترن. دونك هذا غيكون في الانترن، بما انه عنده واحد لوشون اللي هو فيبل. دابا ان شاء الله في التمارين نوضحوا اكثر. غنمشيو دابا واحد الكومبلكس اللي عنده تيترا. بالنسبه الا كان عندك الكومبلكس تيترا كوردوني، يعني الكومبلكس ديالنا عندنا 4 ديال لي ليغون دايرين على هذا الميتال. دائما بالنسبه نشوفوا التيب ديال الكومبلكس ما كنشوفوش في الاكسترن ديال لاسفير، كنشوفوا غير الانترن ديال لاسفير. هذه كنأكد عليها. كاينين الناس اللي كيشوفوا داك على برا. الا كان عندك واحد ليغون على برا كيدور. يعني بالنسبه لهنا عندنا دو تيب ديال ليطا دو هيبريداسيون. عندنا جوج. قلنا في تيترا كوردوني كاين بعدا جوج د الحاجات اللي هما كاري بلون و تيترايدر. قلنا تيترا كوردوني كاينين فيه جوج الحالات هما كاري بلون و تيترايدر. بالنسبه لهنا كيكون عنده ليطا دو هيبريداسيون دي اس بي 2. بالنسبه لهنا اس بي 3 يعني 1 2 3 4 ديال لي كاز اللي هما خاويين، اللي غيمشيو لهم دوك اللي يقول لي عندنا. نفس الحاجه بالنسبه لهنا اس بي 3، يعني نفس القاعده اللي كتطبق على الكومبلكس اوكتايدريك. يعني الا كان دي في الاكسترن دي في الانترن، يعني كيكون عندك كيكون عندك لوشون اللي هو فوق. بالنسبه الى كان دي في الانترن عندنا 0 كيكون باغا لوشون اللي هو فيبل. تاني ديك القاعده الاخرى، الى كانت دي في الانترن كيكون عنده انترن، يعني كيكون عنده ان موان دي. الا كان في الاكسترن كيكون عنده ان تي. نمشيو دابا للكومبوزي. الا كان عندك بنتاكوردوني، بالنسبه للكومبوزي بنتاكوردوني اللي كيكون عنده في لا جيومتري ديالو اللي هو بيراميد اباس تريونغولير، يعني التيب دو هيبريداسيون عنده حتى هو دو تيب دو هيبريداسيون. عنده اس بي 3 دي وعنده دي اس بي 3.
نفس القاعدة اللي كتطبق على لوكتا والتتخا كتطبق على بينتا. الا كان دي في الانترن، الا كان دي في الانترن كيكون عندنا ديا، كيكون عندنا واحد لوشون اللي هو فور. الا كانت عندنا دي في الاكسترن كيكون عندنا بارون، كتكون عندنا لوشون اللي هو فيبل، لوشون اللي هو فيبل. نتمنى انكم فهمتوا هاد لابارتي. ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله غنديروا التمارين باش هادشي تشد مزيان. غير الانسان غير يرد البال وصافي، غير كثرت التمارين داكشي كيجيك صافي فاهموا. نتمنى انكم دعموني في هذه القناه باش ان شاء الله نكملوا هذا الكور ونحطوا شي حاجه اخرى اللي يستافد منها الجميع.